متابعينا الكرام، بداية كنبغي نوجه الشكر للمتابعين ديالنا فين ما كانوا كيتواجدوا داخل ارض الوطن او خارجها، كل واحد بصفته واسمه، وتحيه الناس اللي كيتفاعلوا معنا على القناه وكيخليو لنا تعاليق زوينه. شكرا لكم بزاف. على بركه الله وبدون اطاله ندخلوا معكم في سرد احداث او اطوار الجريمه اليوم. متابعينا الكرام، القضيه اليوم او الجريمه اليوم هي احدى القضايا ديال الدرك الملكي، ودارت الاحداث ديالها في سنه 2017 بالنواحي ديال مدينه فاس. واحد السيد العمر ديالو بين 49 سنه 50 سنه. هذا الشخص هذا كان انسان ميسور الحال، بمعنى عنده الاراضي، عنده الديور، عنده الاملاك ديالو، وساكن في واحد الدوار. كان يلاه تزوج تقريبا سنتين بواحد السيده الاسم ديالها كنزه، حتى هي بنت دوار، وفي العمر ديالها 33 سنه. هذا الشخص هذا كانت عنده واحد الارض جايه على الطريق الرئيسيه اللي كتهود للفيلاج. واحد النهار طاحت عليه فكره، قال علاش ما نديرش انا واحد الهونغار او ندير واحد الكوري ونخدموا في شي حاجه. جاب الخدامه بداو كيبنيوه، سقفوه، ولكن مع الوقت ما كملوهش، ما دار له لا باب ولا سراجم ولا والو. هذا الهونغار واحد الوقيته ولا مرتع للمجرمين وداك المنحرفين والسكيريه اللي بغى يجيب شي بنت كيجيبها لتما، وكيوقعوا بعض الكريساجات والاعتداءات. الناس ديال الدوار شي مرات كيتعرضوا للسرقه والاعتداء من الناس اللي كيتخباو تما في داك الهونغار. كانوا كيجيو عند هذا السيد، قالوا له ودي الحاج الله يعطيك السر، هذاك الهونغار راه كيتخباو فيه شي منحرفين كيجيو من الفيلاج وشي وحدين كيجيو من المدينه وراهم كيخرجوا كيتعداو علينا. قال لهم صافي. مع الوقت بقى كيقول لهم صافي ولكن ما صوب حتى حاجه. رانا بقات هاد الهونغار بقى نقطه سوداء بالنسبه للناس ديال الدوار ولا الناس ديال الفيلاج. نخليو هذا الموضوع ديال الهونغار ونرجعوا عندهم الاصل. هذا الشخص هذا كما قلت لكم كان انسان ميسور الحال. الزوجه ديالو بنت داك الدوار. واحد النهار هاد الزوجه مشات عند والديها، ولكن الوقت اللي رجعت ما علمتش الزوج ديالها، ما قالتلوش راني راجعه. السيده صافي مشات عند والديها، صافي شافتهم، جلست معاهم، جات للدار، فتحت الباب، عندها السوارت، غادي تدخل، غادي تلقى الزوج ديالها مع واحد المراه. السيده ما هضرت ما تكلمت ما والو، جمعات الحوايج ديالها ومشات عند والديها. سولوها والديها مالك، قالت لهم غير زيدنا في الهضره، ما بغاتش تبين لهم بانه راه حصلت الزوج ديالها مع شي وحده في الدار. الزوج ديالها مشى موراها ولا كيرغب فيها ورجعها للدار، ولكن الوقيته اللي رجعها للدار السيده ما بقاتش بيناتهم داك الثقه، هي كتسكن في الفوقي هو في السفلي، وبقات مشاكل مع بعضياتهم. حتى لواحد النهار جات كنزه عند الزوج ديالها، قالت له الله يعطيك السر، العيشه بيناتنا صافي خصها تسالي، انت درتي وفعلتي، من الافضل طلقني. السيد بدا كيشوف واحد النهار طلقها. كنزه مشات لعند والديها، بقى عايش بوحديته. رانا هاد السيد هذا السيد كما قلت لكم عنده الفلوس، ولا تيجيب البنات لتما، ولا يجيب بزاف د الحوايج كيديرهم في داك الدار، بحال اللي كنقولوا خرج الطريق، ولكن كان محافظ على الصلاه ديالو. الفجر كيصليه في وقته، الظهر في وقتها، العصر، المغرب، كلشي في وقته. واحد النهار او واحد الليله فاق مع الفجر، توضى وخرج مشى للجامع. الوقيته اللي راجع من الجامع داز داك الكوري ديالو باش كيشوف شنو واقع، يقدر يلقى شي واحد تما او شي حاجه كيعلم الجدرميه. وصل لذاك الكوري من برا، اي الصباح بدا كيطلع، بمعنى الضوء ديال النهار بدا كيطلع، غادي يشوف واحد الرجل خارجه من الباب ديال داك الكوري. السيد دخل، الوقيته اللي دخل غادي يلقى واحد البنت طايحه في الارض. فاش تقرب منها غادي يشوف الوجه ديالها زرق، بمعنى السيده ميته. ارانا هاد السيد هذا خرج بدا كيغوت. الناس كانوا يلاه جايين من الجامع، قالوا له مالك فلان؟ قال لهم ودي شي بنت راها ميته هنا ولا مقتوله ولا ما نعرف. جاو داك الناس كيجريو، علموا المقدم فاش جا لقى البنت ميته تما، علم الدرك الملكي جاو لتما. الوقيته اللي وصلوا لقاو البنت كما قلت لكم طايحه في الباب ديال داك الهونغار. ولكن اللي ترشكوك ديال هذا العناصر ديال الدرك الملكي، هي البنت لقاو العنق ديالها عليه اثار ديال الخنق، بمعنى كانت مخنوقه بشي حاجه، وهنا كيتضح بانها جريمه قتل. علموا النيابه العامه قالت لهم حرصوا على مسرح الجريمه وخليوا الناس اللي بلغوكم ريتما يوصلوا العناصر ديال التشخيص القضائي والعناصر ديال بريغاد جوديسيل، اي المركز القضائي تبع الدرك الملكي. لما وصلوا العناصر ديال التشخيص القضائي والعناصر ديال بيجي، تسلم لهم مسرح الجريمه. خلال المعاينه الاوليه الجثه ديال الضحيه اتضح لهم بان البنت مقتوله، والسبب هو الاثار اللي كاين على العنق ديالها، باينه بانها تقجت بشي حاجه اللي هي
ماضيه بحال السلك ولا شي حاجه بحال هكذا. الوجه ديالها زرق، باينه السيده كانت مخنوقه. هاد البنت هذه باينه من الوجه ديالها مازال صغيره، وهنا الرجحات تقدر تكون قاصر. الملابس ديالها كانت جد عاديه، لابسه واحد السروال ديال الجين، الرجل ديالها حافي، وكذلك لابسه واحد البودي. هنا اول حاجه قالوا يمكن البنت ما تقتلاتش هنا، جات وتلحت هنا في كانت العلم لله، لان كون كانت قتلت تما لقاو الصنداله ديالها او الصباط ديالها، ولكن ما لقاو حتى شي حاجه. سولوا داك السيد اي مول داك الهونغار، قالوا ما سيدي انا كنت في الجامع، خرجت كيف العاده دايز من هنا، لان هذا الهونغار هذا كيتشكاو لي الناس كيجيو ليه شي منحرفين وداك الناس اللي كيشربوا الشراب. انا درت واحد طلع عليه، فاش وصلت لقيت الرجل خارجه من الباب، فاش دخلت لقيت البنت ميته. علمت الناس، هذوك الناس حتى هما قال لك سيدي بالفعل السيد سمعنا كيغوت، جينا لقينا البنت طايحه، عرفنا بان ميته، علمنا المقدم علمكم. كانت هذه الاقوال والافادات ديال الشهود. غادي نرجعوا لمسرح الجريمه. كان واحد البحث دقيق في ذاك البلاصه، ولكن مع الاسف ما تمكنوا يتوصلوا لحتى شي حاجه. الملابس ديال الضحيه ما فيهم لا وثائق ولا حتى شي حاجه اللي كتدلي بالهويه ديالها. غادي تصور الجثه وتهز نحو مستودع الاموات قصد التشريح للوقوف على ملابسات الوفاه وتحديد التاريخ ديال الوفاه. غادي يستمعوا للسيد مول البنايه اللي عثر على الجثه. اول حاجه فاش سمعوا ليه قالوا انا كنت في الجامع، خرجت كيف العاده كندوز مره لهنا كنشوف شنو واقع، نقدر نلقى شي واحد نعلمكم، وانا فايت لي كنعلمكم مرارا وتكرارا بالسبب ديال تواجد بعض المنحرفين ودوك السكايريه عندي في داك البنايه وراكم كتجيو. انا فاش وصلت لقيت الرجل خارج من الباب ديال البنايه، بديت كنغوت، جاو الناس لقاو البنت ميته، صافي علمناكم. كانت هذه الاقوال ديالو، الاقوال كذلك د الناس اللي شهدوا معه. ولكن خلال البحث ديالهم عرفوا السيد بانه مطلق وعايش بوحديته في الدار، والسيد سبب الطلاق ديالو هو الخيانه، الزوجه ديالو حصلته مع شي امراه. وزادوا بحثوا عرفوا بان السيد كيجيب العيالات لتما والبنات لتما. قالوا بحال والو يكون السيد جاب هاد البنت هذه وخنقها، والوقيته اللي خنقها جابها لها تما ومشى يصلي، وفاش كان راجع دار هاد الهده هذه وشهد الناس بانه البنت كاينه تما. كانت هذه الاستنتاجات لدى العناصر ديال الدرك الملكي. ولكن فاش غيمشيو للمنزل ديالو بامر من النيابه العامه غادي يقلبوا، ما غادي يلقاو حتى شي حاجه اللي تقدر تفيد التحقيق او تورطوا في هذه الجريمه هذه. لهذا غادي تلقوه وغيخليوه رهنا اشارات البحث، وقتاش ما بغاوه غادي يجيبوه. نرجعوا لعند البنت. هاد البنت هذه كما قلت لكم باينه صغيره، البصمات ديالها غادي تهزوا وغادي يمشيو لمصلحه الجداديات من اجل تحديد الهويه ديال الضحيه. هاد الشيء اذا كانت مصوبه لاكارت، ما كانت مصوبه لاكارت غادي يصعب البحث. غادي يعتمدوا على واحد الحاجه، العناصر ديال الدرك الملكي، هو البحث او البحوث لفائده العائله. بداو كيقلبوا في ذاك المركز ديال الدرك الملكي، ما لقاو حتى بحث لفائده العائله بخصوص هاد البنت. غادي يعمموا على المراكز المجاوره، ولكن ما كان حتى شي رد. كاين شي عائلات اللي مشاو لهم الاولاد ديالهم، ماشي البنت. هاد البنت هذه شكون هي؟ العلم لله. غادي يديروا واحد الحمله واسعه على دوك السكيريه اللي عندهم تما في داك الدواوير، وجابوهم وعرفوهم مع من كيمشيو البنات اللي كيجيبوا تما، سول هذا سول هذا. هذوك البنات اللي كيجيو مع دوك الدراري كلهم لقاوهم مازالين حيين. سولوهم على هاد البنت، قال لك ودي حنا ما شناهاش، حنا بالفعل كنمشيو تما وكنشربوا وكنديو البنات، ولكن هاد البنت هذه حنا ما عرفناش شكون هي وما كانتش معنا. العناصر ديال الدرك الملكي توصلوا بالتقرير ديال التشريح الطبي. التقرير ديال التشريح الطبي وكيأكد الطبيب الشرعي بان البنت غالبا قاصر، وتقتلات ما بين 12:30 لوحده ديال الليل، اي داك الليله او داك الصباح اللي لقاوها فيه مليوحه في داك الهونغار. وكيقول الطبيب الشرعي بان هذه البنت هذه كانت في واحد العلاقه غير شرعيه، نتوما راكم فهمتوني. وزاد اكد لهم بان البنت كانت مناوله الكوكايين والشراب والمخدرات. بين هذه البنت هذه كانت بنت اللي هي خارجه الطريق، مهما داير هذا الشيء كامل غالبا خارجه الطريق. مع من كانت العلم لله. الناس ديال الدرك الملكي بداو كيبحثوا، قلب هنا، مع الاسف ما تمكنوش يوصلوا شي حاجه. حتى الناس ديال الدوار سولوهم وسولوا في الفيلاج، قال لك ودي هذه البنت هذه ما كنعرفوهاش. واش كيعرفوها وما قدروش يقولوها العناصر ديال الدرك الملكي لانهم خافوا من البحث او شي حاجه بحال هكا؟ العلم لله. دازت على هذه الجريمه تقريبا 22 يوم 23 يوم. غادي توصلوا بالتقرير ديال البصمات. مع الاسف التقرير ديال البصمات جات النتائج سلبيه، بمعنى البنت مازال قاصر، ما عندها لا الكارت ناسيونال ولا حتى شي حاجه، ما مسجلاش في قاعده البيانات.
هنا الناس ديال الدرك الملكي غادي يتسناو شي مفاجاه، لان البحث كيحبس هنا. ما عرفوش شكون هي مع من كانت. اذا من غادي ينطلق البحث غادي يتسناو شي حاجه توقع واللي تقدر تفك لغز هذه الجريمه. ودازت تقريبا 30 يوم على هذه الجريمه. واحد السيد عنده واحد جوج اولاد وهو مزوج، ساكن في ذاك الدوار اللي تلقات فيه البنت مقتوله. عنده جوج ديال ولادو عايشين في المدينه، اي خدامين موظفين، كيجيو تقريبا داك 15 يوم شهر. هاد الوقيته هادي كانوا ما جاوش واحد المده، جاو عند الاب ديالهم وبداو كيتعاودوا على هاد الجريمه في الدوار وقعات ولقاو شي بنت وكذا. واحد اللحظه هما كيتعشاو، الاب ديالهم قال لهم ودي نقول واحد الهضره راني بغيت نقولها وخفت لا نوقع شي مشاكل مع الحاج. شكون الحاج؟ هو الحاج السيد اللي لقى داك البنت اللي لقاها مقتوله في البنايه ديالو. قالوا لي شنو هي؟ قال لهم وديه تقريبا هذه واحد المده هذيك البنت فاش شتا انا مقتوله عرفتها شكون هي. راه واحد النهار كنت دايز ولقيتها واقفه مع الحاج وكدابز هي وياه، وراه عطاها الفلوس باش مشات بحالتها. وانا جيت عنده قلت له الحاج انت دابا كنتي مزوج بنت الناس وعايش بخير وانت كبير ماشي شي واحد صغير اللي دي هاد المشاكل هادي، كنتي عايش بخير ما مخصوش شيء، وليتي دابا كتصر عليك من ولا وغادي تشوه في الدوار وتطيح لك القيمه. حشوم هادشي اللي كدير. وهنا قال له مودي راه الحال صافي طوا داك الملف ومشى بحالته. انا بحال والو هاد البنت راه جات عنده مره اخرى وراه قتلها. الدراري فاش سمعوا هاد الهضره خافوا على راسهم لان عندهم عدم التبليغ. في الصباح ناضوا من النعاس هبطوا نيشان عند الدرك الملكي. السلام عليكم سام شنو حب الخاطر؟ قال لهم سيدي عندنا شي جديد بخصوص داك البنت اللي تلقات مقتوله في الدوار الفلاني. العناصر ديال الدرك الملكي تنفسوا الصعداء، واخيرا بان شي معلومه بخصوص هاد البنت هذه المجهوله. هذوك الدراري قالوا للعناصر الدرك الملكي داكشي اللي قال لهم الاب ديالو. مباشره طلعوا لعناصر الدرك الملكي جابوا الاب ديالو واكد داك الاقوال. قالوا ما ودي هادشي اللي كاين وراني كنت عارفها وخفت لا نوقع شي مشاكل مع جاري، داكشي علاش كنت مخبيها راه قلتها غير الاولاد ديالي. كانت هذه المعلومات اللي دلا بها هاد السيد هذا. عاوتاني غيطلعوا يجيبوا الحاج، جابوه استمعوا ليه، انكر المعرفه ديالو بهاد البنت هذه. قالوا له شوف حنا عندنا معلومه كتفيد بان داك البنت راه كانت عندك وجات لعندك، وراه داك النهار وقعوا مشاكل بينك وبينها وفكيتيها معها بالفلوس. السيد ناكر. هنا قالوا بحال والو هاد السيد هذا واقع له مشاكل مع السيد اللي بلغ به او السيد اللي قال عليه هاد المعلومه. طلعوا عاوتاني للدوار بداو كيقلبوا، سول هنا سول هنا، لقاو هذاك الشخص كيهضر وكيعطي معلومات دقيقه بان بالفعل هذاك الحاج كانت عنده مشاكل مع ديك البنت اللي تلقات مقتوله. رجعوا عند الحاج، هنا غادي يحني الراس. قالوا ما سيدي وانا خفت، وبالفعل داك البنت واحد النهار تلاقيتها غاديه وهضرت معاها دغيا، هضرت معايا وكان جات عندي للدار. الوقيته اللي جات عندي للدار بدات كتبتزني، عطيني الفلوس ولا تندير ولا تنغوص ولا تندير الشوها. انا داك النهار رونجيت معاها مشات بحالاتها، من تما ما شفتهاش وما بقيتش كنهضر معاها. كانت هذه المعلومات ديال الحاج، ولكن الحاج كان كذب في الاول. اما في الاول يقول لهم هاد البنت كنعرفها ولا كذا، يمكن تكون عنده ديك النيه الحسنه، ولكن مهما خبا وبقاتها جا هاد السيد هذا وفرش له الدعوه، بمعنى السيد تحت من راسو شي حاجه. غادي تامر النيابه العامه بالاعتقال ديالو، بقات تحت تدابير ديال الحراسه النظريه. ولكن الحاج قال لهم ودي هاد البنت انا والله ما قتلتها، راه ما عندي بها حتى علاقه. رجعوا عاوتاني وفتشوا المنزل ديالو، ولكن ما كاين شي حاجه اللي كتورطوا في هذه الجريمه. ولكن السيد مشتبه فيه. في الوقت اللي العناصر ديال الدرك الملكي اعتقلوا الحاج، شي وحدين في الدوار خرجوا من الرونده ديالهم، عرفوا غادي يوصلوا الصاد وغادي يوصلوا البحث. ثلاثه ديال الاشخاص جاوا عند الدرك الملكي قالوا ما سيدي حنا غادي نعترفوا بواحد المعلومات راه ما كاين ما يتخبى. هذيك البنت اللي لقيتوها مقتوله وتا حنا سيدي كانت كتجي عندنا، حتى حنا كنا كندخلوها للدار. اذا اعترفوا بانه كان كيجيبوا داك البنت عندهم. وقال لك سيدي راه ماشي حنا اللي قتلناها، هاد البنت هذه حنا تفاجئنا بانها مقتوله تما عند من كانت، العلم لله. هنا سولوه قالوا هاد البنت هذه فين كتعرفوها نتوما فين كتجي عندكم؟ وقال لك سيدي ماشي غير هي، وراه كيجيو بنات اخرين وملي كتجيبوهم. قال لك سيدي واحد السيده سميتها عيشه. شكون هي عيشه؟ وعيشه في الفيلاج عندها واحد الدار ديال البغاء، هي اللي كتصيفطهم لنا وكتخلص عليهم. عطاو العنوان ديال هاد عيشه، مشاو عندها دقوا عليها، خرجت لان ما عندهمش امر ديال التفتيش. جابوها قالوا لها غنتصنتوا لك، قالت لهم مرحبا. داوها للبريغاد، حطوا ليها الصوره ديال الضحيه. قالت لهم سيدي هاد البنت ما كنعرفهاش، متاكده ما كتعرفيهاش؟ قالت لهم لا ما كنعرفهاش. قالوا لا حنا جينا وطحنا عليك غير هكذاك، حنا دابا جينا وطاح لينا الوحي، قالوا لنا عيشه راها عندها يد في هاد القضيه هذه، جينا عندك. سمعي شريفه، حنا راه ما جينا عندك
حتى عطاونا الناس معلومات عليك وقالوا لنا بانك انت كصيفطي البنات ليهم، عاد جينا عندك وقالت لك سيدي انا هاد البنت هذه ما تنعرفهاش. واخا خداو امر من النيابه العامه وغادي يمشيو يفتشوا المنزل ديالها. مشاو معاها فتحوا المنزل، غادي يلقاو 4 ديال البنات. هذوك البنات كلهم صغارات. فتشوا المنزل ديالها غادي يلقاو الصور ديال البنات ومن ضمنهم الصوره ديال الضحيه، بمعنى الضحيه كانت عندها في الدار. خداو داك البنات وخداو الصور ورجعوا للبريكاد. الوقيته اللي رجعوا للبريكاد سولوا داك البنات قالوا لهم اجيو لي كارت ديالكم. قال لك سيدي حنا ما عندناش لي كارت، حنا قاصرين. كيفاش حنا قاصرات؟ غريب. سولوهم قالوا لهم واش هاد السيده هذه محتاجتكم؟ قال لك لا سيدي. ايوا كيفاش وقع لكم؟ وسيدي حنا كل وحده من جايه، وحده من هاد المدينه وحده من ديك المدينه، هربنا لوالدينا وهاد السيده هذه كنعيشوا عندها كتصيفطنا كنمشيو كنقصروا كتخلص علينا وكتدور معنا. غريب. الناس ديال الدرك الملكي تفاجئوا، كانوا في واحد الموضوع صدقوا في موضوع واحد اخر، جريمه واحده اخرى. سولوهم على ديك البنت قالوا لهم شوفوا واحد البنت كي دايره هاد الصوره ديالها كتعرفوها؟ قال لك سيدي كنعرفوها. قال لهم هاد البنت لقيناها مقتوله، هذه تقريبا دي واحد الشهر. وقال لك سيدي بالفعل هذه كانت معنا وراه تقريبا دي واحد الشهر ولا اكثر راه ما ظهرتش. هنا الناس ديال الدرك الملكي عرفوا هاد البنت كانت عند هذيك السيده في الدار وحتى هي كانت كتستغلها. جابوا هاد عيشه قالوا لها يا شريفه انت كتقول هاد البنت ما كتعرفيهاش، وهاد البنات اللي معك راه اعترفوا قالوا لنا بانك كانت معاك وها الصوره ديالها لقينا في الدار ديالك. هنا هاد عيشه قالت لهم سيدي انا نعاود لكم اللي وقع. قالوا لها مرحبا عاودين حنا نسمعوا كلاله. قالت لهم بالفعل انا هادشي اللي عطا الله، انا مات لي الراجل وهاد البنات هادو كنجيبهم نصيفطهم كنتخلص عليهم مزيان. وهذيك البنت فين مشات؟ وقدم سيدي النهار اللي خرجت ما رجعتش. هذيك البنت كانت شويه اصلا فايقه، ما كانتش كتخليني انا اللي نصيفطها، هي كانت كتمشي وكتدبر على راسها حتى كتدور لها في الخوا وكترجع عندي مزيان. قالوا الاخر مره شتيها وقلت لك سيدي هذه راه تقريبا شي شهر وانت ما فراسك تقتلات. وقالت ما سيدي سمعت شي اخبار بان ماتت ولكن ما سولتش فيها. هنا غادي يعمقوا البحث مع هاد العيشه، لقاوها اصلا كتستغل ديك القاصرات. علاش؟ لانهم الوقيته اللي كيخرجوا ولا كيطلعوا ما عندهم لا الكارت ناسيونال لا والو، ما كاينش اللي كيبحث عليهم، ما كاينش اللي كيعرفهم. كتستغلهم لانهم ما عندهمش لي كارت ناسيونال، قاصرات كلهم. غريب. عمقوا مع البحث. السيده قالت لك اسيدي انا هذيك البنت راه ما عرفهاش مع من مشات ومع من كانت. البنت خارجه الطريق والبنت شويه فايقه على البنات اللي عندي، كل مره كتدبر راسها كتمشي لهنا وكتمشي لهنا. غريب. هنا غادي يعتقلوها هي وديك البنات. هذوك البنات غادي يتحالوا على قضيه تحقيق ديال الاحداث لانهم مازال قصيرات. هي غادي تحال على القضيه ديال اعاده بيت للبغاء واستغلال ديال القصيرات. هذه اصلا في حد ذاتها جنايه. رانا العناصر ديال الدرك الملكي غادي يوسعوا دائره البحث. كما قلت لكم البنت لقاوها مستعمله لا دروغ او كنقولوا حنا الغبره. فاش سولوا في ذاك المنطقه لقاو واحد هو اللي كيبيع هاد الغبره هذه، وكيبيع كذلك المخدرات والشراب اي المشروبات الكحوليه. غادي يمشيو غادي يعتقلوه. السيد اصلا عنده واحد النفوذ تما كبير ديال العصابات ديالو، كلشي مشاو تعتقلوه جابوه. الوقيته اللي جابوه قالوا شوف حنا ما جبناك لا على شراب ولا على غبره ولا على والو، هادو غتحاسب عليهم بوحدهم، حنا غنرجعوا لحاجه واحده اخرى. قالوا ليه انت كتبيع الغبره؟ قال لك سيدنا كنبيع الغبره. قالوا شوف واحد البنت خبارك تلقات في الدور الفلاني مقصود. قال لك سيدي في خباري هذيك البنت ما كتجيش عندك. قالوا لا سيدي ما كتجيش عندي، انا اصلا القاصرات ما كندورهمش عندي، ما كيجيوش عندي للدار. جابوا دوك الدراري اللي خدامين معاه حتى هما عمقوا معهم البحث. قال لك سيدي بالفعل المعلم ديالنا تيجيب البنات ولكن اللي كبارات ما هادو ما كيجيبهمش. غريب. سولوا قالوا شوف غادي نسولوك على التاريخ الفلاني، اي سولوا على الليله اللي تقتلات فيها الضحيه. قالوا ليه شكون اللي خدا منك الغبره؟ هنا السيد بدا كيرجع الذاكره ديالو، بدا كيفكر. قالوا ما سيدي هذيك السيمانه اصلا بعت الجوج ديال الناس. شكون هما؟ الاولي واحد الولد العائله ديالو ميسورة الحال ساكنين في الفيلاج، والثاني واحد الموظف الجماعه ساكن في واحد الدوار مجاور. قال لك سيدي هاد الجوج انا بعت. مشاو عند هاد الجوج هادو جابوهم من اجل البحث. هنا عمقوا البحث مع هاد البزناس. قال لك سيدي انا هذيك البنت ما كتجيش عندي
وما عندي علاقه بها، نحيدوه جانبا. غيبقى يتبع لها الجريمه ديال بيع الخمور بدون ترخيص وترويج المخدرات وزيد. نرجعوا للقضيه ديال الموظف وهذاك الولد. جابوا داك الولد بداو معاه البحث. قال لك سيدي انا ديك البنت ما كنعرفهاش، ولكن الوقيته اللي عمقوا مع البحث عرفوا بانه هذيك البنت كتكون معاه، ولكن الليله اللي تقتلت فيها عنده حجه الغياب. باش انا نختصر لكم البحث، الوقيته اللي عمقوا مع البحث قال لهم ودي ديك البنت انا بالفعل ما كاين ما نخبي عليكم، بحالي بحال جميع الشباب كتجي لهنا وكتجي هنا وكتمشي معانا، ولكن الليله اللي تقتلت فيها انا راه كنت هنا وها معايا دخلت للدار. جابوا الدراري اللي كان معاهم وجابوا والديه قال لك سيدي ديك الليله راه دخل قرابه 10 ديال الليل، ما خرجش الصباح، بمعنى السيد بعيد على هذه الجريمه. ولكن غيبقى راه هنا البحث، هنا شكون اللي معتقل عندنا؟ هذا الولد هذا، وكذلك السيد اللي هو الحاج اللي لقى اول مره الجثه. هذا بخصوص البنت. اما عيشه ودوك البنات والبزناز والعائله وصحابه معتقلين على قضايا اخرى. نرجعوا عند داك السيد اللي في الجامعه. هذاك السيد اللي في الجامعه سولوه، عمقوا مع البحث. قال لك سيدي انا بالفعل كنشري لا دروك، كنشري الغبره وكنستعملها، هادشي اللي عطا الله. قالوا لي كتعرف فلانه؟ قال لهم سيدي فلانه ما كنعرفهاش. متاكد ما كتعرفهاش؟ قال لهم لا سيدي ما كنعرفهاش. مزيان، انت متاكد ما كتعرفش داك البنت؟ قال لك لا سيدي ما كنعرفهاش وما عنديش علاقه بها، وانا اللي عطاه، انا ما مزوج ما والو، مره نجيب البنات، ولكن هاد البنت هادي انا ما تنعرفهاش. كانت هذه الاقوال ديال هذا الموظف ديال الجماعه. الناس ديال الدرك الملكي عمقوا معاه البحث وعمقوا، ولكن هو ما كيعترفش. سولوا على ديك الليله اللي وقعت فيها الجريمه. السيد اصلا عايش بوحديته. الوقيته اللي سولوا على هذيك قال لك سيدي وانا كنت في الدار، حجه الغياب ما عندوش، ها هو مرتكب جريمه، شكون غيشهد بانكم في الدار؟ السيد عايش غير بوحده. وهذا السيد هذا هذا الموظف ديال الجماعه وعمقوا مع البحث، ولكن السيد عارف شنو كيدير. السيد ضابط الاوامر ديالو وعارف مين يدخل ومين يخرج. هنا ديك القفوزيه ديالو المحققين غادي يوظفوها في حاجه اخرى، غادي يجيبوا عيشه، لانه وصلتهم واحد المعلومه. هذاك الموظف حتى هو كانت كتجي عنده داك البنت، مخبرين وصلوا هذه المعلومه هذه، ولكن هو كينكر. هنا غادي يوظفوا واحد الطريقه واحده اخرى العناصر ديال الدرك الملكي، وغادي يجيبوا عيشه. جابوا عيشه قالوا لها شوف دابا بغيتي تعترفي اعترفي، ما بغيتيش تحملي المسؤوليه ديالك. في خبرك راه جبنا الموظف، وراه الموظف اعترف لينا بكل شيء. دابا بغيتي تعترفي اعترفي، ما بغيتيش هي يبقى الراي رايك، غتعاقبي ودبري راسك. عيشه فاش سمعت بان الموظف اعترف قالت لهم باش اعترف؟ قالوا لا ماشي سوقك، دابا تعرفي باش اعترف تحملي المسؤوليه ديالك، انت ما بغيتيش تعترفي تحملي المسؤوليه ديالك. هنا السيده نهارت بالبكاء، قالت لهم سيدي نعاود لكم اللي وقع. قالوا لها مرحبا، هادشي اللي بغينا عاودي لينا، حنا بغينا نسمعوا منك التفاصيل. كتقول بالفعل جا عند داك الموظف وقال لها بغيت شي بنت. قالت له سيدي صيفط معاه هذيك البنت. مشات قرابه داك الوحده د الليل، اتصل بيا قال لي ودي فلانه راني انا كنت مضروقي والبنت بدات كتبتزني وقالت لي الفلوس ما الفلوس، راه قبضتها خنقتها راه قتلتها. انا قلت ليه شوف قتلتيها تحمل المسؤوليه ديالك، ديها شوف فين تلوحها بعد مني، ما تسولش فيا دابا. بمعنى البنت ما عندها لا كارت ناسيونال لا والو، ما كاينش اللي غيعرفها شكون هي وشكون جابها لتما. شنو غادي يدير؟ هزها من الدوار ديالو وداها لحد تما، غيرجعوا لعنده هو باش نعرفوا التفاصيل. قالوا له جا السي فلان، عيشه راه اعترفت بكل شيء، تعترف ولا لا؟ راه قالت لنا شنو وقع، قالت لنا بانك انت اتصلت بها بالليل وقلتي لها بان البنت خنقتيها وكذا، وشنو درتي لها؟ عاودنا شنو درتي؟ هنا السيد عرف راسو بانه حقيقه عرفوها العناصر ديال الدرك الملكي. قال لهم سيدي انا غنعاود لكم شنو وقع. قالوا ليه داك الشيء حتى حنا اللي بغينا، عاود لينا. قال لهم سيدي بالفعل هذيك البنت مشيت عند عيشه وعطاتها لي وجات معايا للدار، وانا جبت الغبره وجبت الحشيش، جبت المخدرات اللي بغات هي، وجالسين كان مجمعين داك الليله عادي ضاحكين ناشطين. واحد الوقيته السيده بغات تبتزني، بقات كتقول لي خصك تعطيني فلوس كذا ترونجا معايا ولا ندير لك الشوهه.
البنت بدات كتغوت واحد اللحظه. انا عندي واحد السلك، هذاك السلك علاش كينشروا التصبين، واحد السلك كيكون غليظ شويه. قال لها صافي انا غنمشي نجيب لك كذا، غفلها. قالوا ما سيدي خرج، جبت داك السلك، جيت موراها قبضتها خنقتها حتى ماتت. الوقيته اللي ماتت هزيتها، قبل ما نهزها اتصلت بعدا بعيشه، قلت لها شنو وقع قالت لي ديها له حافشي بلاصه. انا بديت كنفكر، انا عارفها كتمشي للدوار الفلاني حكم انني خدام في الجامعه وعارف كل شيء. عندي واحد الموتور درتها قدامي وديماريت، مشيت لحتى في داك الخربه، لان عارف داك الخربه او داك الهونغار ديال داك الحاج كيجيو ليه داك السكيريه والمنحرفين لحتى تما، ورجعت بحالاتي حتى وصلتوا ليا. كانت هذه الاعترافات ديال المجرم. هنا الحاج بريء من هذه الجريمه، هذاك الولد بريء من هذه الجريمه هذه. شكون هو المتورط الرئيسي في هذه القضيه؟ هو موظف الجامعه، وكذلك عيشه السيده اللي عندها الدار ديال البغاء. هاد الجوج هادو بالضبط غادي يتقدموا للعداله وغادي ياخذوا عقوبه قد. المجرم اللي هو موظف الجامعه خدا عفوا 30 سنه، كذلك عيشه اللي عندها الدار ديال البغاء خدات 30 سنه. اما بخصوص داك البزناز وداك البنات، هادوك بنات كيبقاو قاصرات بحال والو، غادي يطلقوا يمشيو بحالاتهم او غادي يتحالوا على مصلحه ديال الاحداث. اما بالنسبه لذاك البزناز عنده عقوبه ديال بيع المخدرات وكذا، توصل له العقوبه 3 سنوات 4 سنوات. اما بخصوص جريمه القتل ديال هاد البنت غادي ياخذوا عليها العقوبه ديال 30 سنه بالنسبه لعيشه وداك الموظف. نرجعوا عند الحاج الوقيته اللي تطلق بحالاته وعرفوه الناس بانه بريء من ديك الجريمه. هنا غادي يتلاقى عاوتاني مع الزوجه ديالو اللي تلاقى معها، يمكن واش في السوق ولا ما عرف، حسب الاحداث ديال هاد اللي عاود لهاد القضيه هذه زاد ضاف ليها هاد الامور هذه. قال له ودي تلاقاو في واحد السوق وهضروا مع بعضياتهم، والسيد ندم على داكشي اللي دار. والسيد اصلا جا عند الطليقه ديالو قال له ودي انا اصلا داكشي اللي درت ما خصنيش نديرو، انا كبير وماشي قد هادشي، انا قد راهم دايرين الدراري وكاين اللي عنده كاع الحفايض. انا تورطت في واحد القضيه كبيره عليها، انا كان عليا نبعد على هاد المشاكل وانا ندمت. وهنا غادي ترجع العلاقه بينه وبين الزوجه ديالو، وغادي يدير واحد الطريقه باش يحافظ على الزوجه ديالو. مشى كتب ليها النص في داك الاملاك ديالو، قال له ودي هادو الاملاك ديالي صافي درتهم في يديك. علاش هو كيقول هاد الهضره هادي هاد الحاجه؟ لان السيده كون كانت طامعه فيه كون راه بقات معاه، واخا تعرفوا بانه كيدير وكيفعل، صافي كتقول السيده راه عنده الفلوس عنده كذا وانا مازال صغيره نستافد. ولكن السيده سمحت له في كل شيء، قالت له ودي نعطيني غير براحتي ما خصني والو. الوقيته فاش ضرب الفقد عرف بان ديك السيده هي اللي تصلح له بنت الناس وحتى في الطلاق ديالها ما ادته ما والو. رجعها وكتب ليها النص هذا، وهي اللي بقات مقابله له داك الاملاك ديالو. وكانت هذه النهايه ديال هذه القضيه اليوم وديال الجريمه اليوم. متابعينا الكرام، ما المستفاد من هذه القصه هذه او هذه الجريمه هذه؟ هي طريقه الحرام ما كتسلكش. انت ما كتشوف السيده جايبه قاصرات كتستغلهم. هنا عاوتاني اللومه على الوالدين، لان البنت ديالو فاش كتكون صغيره ما كيحافظش عليها وما كيحافظش على داك البيئه اللي كتعيش فيها. ماشي البنت دارت واحد الفالطه يجيبها ويقول لها ودي بنتي لا هذه ما صالحاش وكذا وكذا. ولكن كاين بعض العائلات غير كيجيو البنت ديالو خرجت خرجي عليا ما تدخليش عندي انت مسخوطه انت كذا، كتخرج البنت راه صغيره راه قاصر فين غتمشي للجامع، راه غتمشي لشي حاجه اللي خايبه وتخرج الطريق. هادشي اللي كاين، لان كاين الذئاب اللي كيتربصوا راه كيتسناو غير الفرصه انت تطلق البنت من هنا ويشدوها هنا. لهذا كنقول الناس اللي عندهم البنات صغار حافظوا عليهم وعرفوا كيفاش تعاملوا معاهم. اما تقبض البنت وتتجري عليها ولا انت مسخوطه خرجي عليها، راه ماشي تصرف وماشي مسؤوليه ديال الوالدين. الوالدين خصهم يكونوا مسؤولين على الاولاد ديالهم. انا شفت البنت ديالي او الولد ديالي دار شي حاجه، كاين المخزن في البلاد نقبطهم اليد ديالو نديه للكوميساريه نقول لهم هذا الولد اش دار المخزن تما غادي يقبطوا غادي يزيروا غادي يحني الراس. لهذا الانسان يعرف كيفاش يسير الامور ديالو. نتمنى المتابعين ديالنا كلهم وجميع المسلمين كل الدريه ديالهم صالحه، ما نبغيو حنا المشاكل حتى شي واحد وما نبغيو صداع حتى شي واحد. لهذا الانسان يعرف كيفاش يدبر الحياه ديالو ويحافظ على الاسره ديالو.
الى هنا تنتهي الحلقه، نتمنى تكونوا استفدتوا منها وخديتوا منها العبره. والقصص اللي كنعاودوا هما قصص واقعيه مستوحاه من الواقع، واي تشابه في الاحداث او الاسماء او الاماكن فهو من باب الصدفه ليس الا. عجبتكم الحلقه بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وكثروا لنا من التعليق باش نواصلوا في نشر هذا المحتوى ودعمونا. وشكرا على التعليق ديالكم، شكرا على التفاعل ديالكم. الحمد لله الحلقات اللي وليت كنحط مؤخرا كان فيهم واحد التفاعل، وكنشكركم بزاف. المتابعين ديالنا راكم عزازين، واللي بغى يتواصل معايا راه كاين النمره في صندوق الوصف اللي هي 0623 35 28 25. نتلاقى ان شاء الله في الحلقه القادمه، وكما كنقول في نهايه جميع الحلقات، الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.